ساعات كتير تحس ان انت ملكش مكان، ضيقة عليك، تسأل كتير اشمعنى انا اللي بيحصل لي كل ده، ماليش مكان، فاشل، ضايع، مش قادر، مش عارف اخطط لنفسي، مش عارف تعمل ايه. مهما لفيت، مهما اتغيرت، كل ما ابتدي طريق ما بكملهوش، ما بعرفش نهايتها ايه. مفيش امل، مفيش نجاح، مفيش. عمري ما شفت في نفسي ميزة واحدة تميزني عن اي حد. تعبان، حاولت انجح كتير وفشلت مرة واتنين وتلاتة، بشوف الناس الناجحة وبحزن على نفسي، بحسش ان انا قدهم، وبقول يا رب فرقوا ايه عني، يا رب فرقوا ايه عني، انا زيهم. حاولت كتير انجح وفشلت، حاولت كتير انجح وفشلت، مشيت في 100,000 طريق، 100,000 طريق، ما نجحتش في ولا واحد. جوايا فاضي مفيش ايمان، جوايا فاضي مفيش اي امتنان. حاولت كتير انجح وفشلت، حاولت كتير اوصل ووقعت. كل الناس حواليا قالوا ان مفيش امل، كل الناس حواليا قالوا ان مفيش فيا امل، بس انا مش هسكت، انا مش هسكت. هقوم اقف وهسترجل، هقوم هقف وهنجح وهسترجل، واي حاجة صعبة هكسرها. النجاح اختياري، اختياري انا مش اختياري. كل اللي نجحوا ما كانوش احسن مني، كل اللي نجحوا بس كانوا عايزين ينجحوا. اكتشفت كل حاجة جوايا كانت بعيد. اهتم بنفسك اكتر من الطبيعي، ذاكر اكتر من الطبيعي، تعملش حاجة طبيعي، ما تمشيش في السرك، ما تبقاش شخص عادي، حاول تطلع بره المكان بتاعك. انت مش شرع، غير مكانك، غير مكانك دلوقتي، وغير مكانك بكرة، وغير مكانك في اي وقت. تقدر تعمل ده، انت قدها. ربنا خلقك عشان تبقى احسن مخلوق، حط فيك دماغ احسن دماغ، حط فيك قوة اكبر قوة، تقدر تبقى اي حد انت عايزه. انزل اشتغل، ما يهمكش اي حد، ولا تفكر تبقى طبيعي. غير حياتك، غير مكانك، غير دنيتك كلها. لو مش عاجبك المكان غيره، لو مش عاجبك التعليم انزل اتعلم زياده وغيره. طعم النجاح هو احلى طعم في الدنيا، اوعى تتخلى عنه. كل يوم انزل دور على نجاحك، مهما الدنيا كانت صعبه، مهما الدنيا كانت قاسيه عليك، خد قرار، خد قرار انك تسيطر على حياتك. أنا القوة، أنا القوة. رددت الكلام ده في دماغي ونزلت، والحمد لله نجحت. وأتمنى لكل واحد منكم هو كمان ينجح ويعمل اللي هو عايزه ويوصل للمكان اللي نفسه فيه.